This gift from MCX Ocean and Lil Lottie. هجمناهم بالدسات وانا الباجي بالهجوم، اقرب المساكين ولك مني مظلوم، واللي بيهم هون الغزل صار لحمه مثروم، قام يشمر قام يقمص من اللي انا مهموم. هذه حلقة لحن يا اخي الاصم كتب نازل وارفع السيوف على راسك المعروف. هذا اللحن وين شكله مألوف، راح يعجبك الكلام واني وازن هالحروف. اسمعني وقت تعال اقلب وجهك نعال، واني واقف بيدي السيف وانتصر بالقتال. هي نعم استملكهم مقرب هالمساكين يكسرون هد الخطر ويلي مهجولين. هي قروب المساكين هجمناهم بالدسات، خليناهم يحتسدون لبسناهم حفاظات، خليناهم يحتسدون لبسناهم حفاظات. Let's go. ناوي على المكان ادوس وعلى راسك انا ادوس، هسه انا فتحت القوس خوفي هانتك يا خموس، من اغني انا بيت انت وربعك كالعبيد، لا تتلزق من جديد انا هينك شيء اكيد، يعني انت جيت تزيد على طيزك راح اجيب، راح اهينك راح ادمرك راح اضربك. اسمع مني هالاهانه هذه هانه مو ميانه، على امك اني نايم على شربك كافي يلا اوقف تحية، هذا صدر امك بدي وحيري هو بس داخل وادي رمزاتي قوية، هسه خلص الراس لكن ما راح تدري بي اني فيفا وما يجيني اي هسه انت براس هذا طيز امك امان خله فوت حيري كله هو والخطر. هسه ناخذ استراحة لكن امك ما مرتاحة، يلا قل لي هذه امك مين جابت هالوكاح.